المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنستأنف بإذن الله عز وجل في المجلس الثالث قراءة رسالة لابن أبي زيد القيرواني، ثم ننتقل إلى مختصر أبي شجاع متن الغاية والتقريب لأنه مختصر يعني، وننتهي منه إن شاء الله هذه الليلة. تفضل يا شيخ عبد الله اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في أحكام الدماء والحدود. ولا تقتل نفس بنفس إلا ببينة عادلة أو باعتراف أو بالقسامة إذا وجدت. يقسم الولاة 50 يمينا ويستحقون الدم ولا يحلف بالعمد أقل من رجلين، ولا يقتل بالقسامة أكثر من رجل واحد، وإنما تجب القسامة بقول الميت: ذمي عند فلان، أو بشاهد على القتل أو بشاهدين على الجرح ثم يعيش بعد ذلك ويأكل ويشرب. وإذا نكل مدعو الدم حلف المدعى عليه 50 يمينا، فإن لم يجد من يحلف من ولاته معه غير المدعى عليه وحده حلف 50. ولو ادعي القتل على جماعة حلف كل واحد 50 يمينا، ويحلف من الولاة في طلب الدم 50 رجلا 50 يمينا، وإن كانوا أقل قسمت عليهم الأيمان. ولا تحلف امرأة في العمد، وتحلف الورثة في الخطأ بقدر ما يرثون من الدية من رجل أو امرأة. وإن انكسرت يمين عليهم حلفها أكثرهم نصيبا منها. وإذا حضر بعض الورثة دية الخطأ لم يكن له بد أن يحلف جميع الإيمان، ثم يحلف من يأتي بعده بقدر نصيبه من الميراث. ويحلفون في القسامة قياما، ويجلب إلى مكة والمدينة وبيت المقدس أهل أعمالها للقسامة، ولا يجلب في غيرها إلا من الأميال اليسيرة. ولا قسامة في جرح ولا في عبد ولا بين أهل الكتاب ولا في القتيل بين الصفين، أو وجد في محلة قوم. وقتل الغيلة لا عفو فيه، وللرجل العفو عن دمه العمد إن لم يكن قتل غيلة، وعفوه عن الخطأ في ثلثه. وإن عفا أحد البينين فلا قتل، ولمن بقي نصيبهم بنين ولا عفو للبنات مع البنين. ومن عفي عنه في العمد ضرب 100 وحبس عاما. والدية على أهل الإبل 100 من الإبل، وعلى أهل الذهب 1000 دينار، وعلى أهل الورق 12,000 درهم. ودية العمد إذا قبلت 25 حقة، و25 جذعة، و25 بنت لبن، و25 بنت مخاض. ودية الخطأ 50 20 من كل ما ذكرنا، و20 بنو لبون الكبرى. وإنما تغلظ الدية في الأبي يضرب ابنه بحديدة فيقتله، فلا يقتل به، ويقوم عليه 30 جذعة، و30 حقة، و40 خلفة في بطونها أولادها. وقيل ذلك على عاقلته، وقيل ذلك في ماله. ودية المرأة على النصف من دية الرجل، وكذلك دية الكتابيين ونساؤه على النصف من ذلك. والمجوسي ديته 800 درهم، ونساؤهم على النصف من ذلك. ودية جراحهم كذلك. وفي اليدين الدية، وكذلك في الرجلين أو العينين، وفي كل واحدة منهما نصفها. وفي الأنف يقطع ماله الدية، وفي السمع الدية، وفي العقل الدية، وفي الصلب ينكسر الدية، وفي الأنثيين الدية، وفي الحشفة الدية، وفي اللسان الدية، وفيما منع منه الكلام الدية، وفي ثدي المرأة الدية، وفي عين الأعور الدية، وفي الموضحة 5 من الإبل، وفي السن 5، وفي كل إصبع 10، وفي الأنملة 3 وثلث، وفي كل أنملة من الإبهامين 5 من
كالخطأ وذلك على عاقلته إن كان ثلث الدية فأكثر وإلا فبماله. وتقتل المرأة بالرجل والرجل بها ويختص ببعضهم من بعض في الجراح. ولا يقتل حكم بعبد ويقتل به العبد، ولا يقتل المسلم بكافر ويقتل به الكافر، ولا قصاص بين حر وعبد في جرح ولا بين مسلم وكافر. والسائق والقائد والراكب ضامنون لما وطئت الدابة، وما كان منها من غير فعلهم أو هي واقفة لغير شيء فعل بها فذلك هدر وما مات في بئر أو معدن بغير فعل أحد فهو هدر. وتنجم الدية على العاقلة في 3 سنين. تنجم الدية على العاقلة في 3 سنين، وثلثها في سنة ونصفها في سنتين، والدية موجودة على الفرائض في جميع الحرة غرة عبد أو وليدة تقوم ب50 دينارا أو 600 درهم وتورث على كتاب الله. ولا يرث قاتل العمد من مال ولا دين، وقاتل الخطأ يرث من المال دون الدين. وفي جميع الأمة من سيدها ما في جميع الحرة، وإن كان من غيره ففيه عشر قيمتها. ومن قتل عبدا فعليه قيمته، وتقتل الجماعة بالواحد بالحرابة والغيلة وإن ولي القتل بعضهم. وكفارة القتل في الخطأ واجبة عتق رقبة مؤمنة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، ويؤمر بذلك أن يعفي عنه في العبد فهو خير له، ويدخل صدقه ولا تقبل توبته، وهو الذي يسر الكفر ويظهر الإسلام. وكذلك الساحر ولا تقبل توبته، ويقتل من ارتد إلا من يتوب ويؤخر للتوبة 3. وكذلك المرأة، ومن لم يرتد وأقر بالصلاة وقال له صلي أخر حتى يمضي وقت صلاة واحدة، فإن لم يصلها قتل. ومن امتنع من الزكاة أخذت منه كرها. ومن ترك الحج لله، ومن ترك الحج فالله حسبه. ومن ترك الصلاة جهلا لها فهو كالمرتد يستتاب 3، فإن لم يتب قتل. ومن سب رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل ولا تقبل توبته. ومن سبه من أهل قتل حدا. ومن سب رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل حدا ولا تقبل توبته. ومن سبه من أهل الذمة بغير ما به كفر، أو سب الله عز وجل بغير ما به كفر وقتل إلا أن يسلم. وميراث المرتد لجماعة المسلمين والمحارب لا عفو فيه إذا ظفر به، فإن قتل أحدا فلا بد من قتله، وإن لم يقتل فيسع الإمام فيه اجتهاده بقدر جرمه وكثرة مقامه في فساده. فإما قتله أو صلبه ثم قتله، أو يقطعه من خلاف، أو ينفيه إلى بلد يسجن بها حتى يتوب. فإن لم يقدر عليه حتى جاء تائبا وضع عنه كل حق هو لله من ذلك، وأخذ بحقوق الناس من مال أو دم. وكل واحد من النصوص ضامن لجميع ما سلكه من الأموال. وتقتل الجماعة بالواحد في الحرابة والغيلة، وإن ولي القتل واحد منهم. ويقتل المسلم بقتل الذمي قتل غيلة وحرابة. ومن سأل من حر المحصن رجم حتى يموت. والإحصان يتزوج امرأة نكاحا صحيحا ويطأها وطأ صحيحا، فإن لم يحصن بدم أهل جدة وقربه الإمام إلى بلد آخر وحبس فيه عاما. وعلى العبد في الزنا 50 جلدة، وكذلك الأمة وإن كان متزوجين، ولا تقريب عليهما ولا على امرأة. ولا يحب الزاني إلا باعتراف أو بحمل يظهر بشهادة 4 رجال أحرار بالغين عدول يرونه كالمرود في المكحلة، ويشهدون في وقت واحد، وإن لم يتم أحدهم الصفة حد 3 الذين أتموها. ولا حد على من لم يحترم، ويحب واطئ منه، ويحب واطئ أمة والده، ولا يحب واطئ أمة ولده، وتقوم عليه وإن لم تحمل. ويؤدب الشريك بالأمة يطأها ويغضب قيمتها إن كان له مال، فإن لم تحمل فالشريك بالخيار، بين أن يتماسك أو يقوم عليه. وإن قالت امرأة
سكر أو لم يسكر ولا سجن عليه، ويجرد المحدود ولا تجرد المرأة إلا مما يقيها الضرب، ويجلدان القاعدين، ولا تحد حامل حتى ترى، ولا مريض مثقل حتى يرى، ولا يقتل ضابط بهيمة وليعاقب. ومن سرق بعد ذلك ذهبا أو ما قيمته يوم السرقة 3 دراهم من العقود أو وزن 3 دراهم فضة قطع إذا سرق بالحرز، ولا قطع في الخلصة، ويقطع في ذلك يد الرجل والمرأة والعبد. ثم إن سرق قطع في شبه من خلاف، ثم إن سرق فيده، ثم إن سرق فرجه، ثم إن سرق جلد وسجن. ومن أقر بسرقة قطع وإن رجع فقيل وغرم السرقة وإن كانت معه وإن لم تتبع بها. ومن أخذ بالحبس لم يقطع حتى يخرج السرقة من الحبس، وكذلك الكفن من القبر. ومن سرق من بيت من له فيه دخول لم يقطع ولا يقطع المفترس. وإقرار العبد فيما يلزمه في بدنه من حد أو قطع يلزمه وما كان في رقبته فلا إقرار له، ولا قطع في ثمن معلق، ولا في الجمال في النخل، ولا في الغنم الراعية حتى تسرق من مراحيها، وكذلك التمر من الأندر. ولا يشفع لمن بلغ الإمام في السرقة والزنا، واختلف في ذلك في القذف. ومن سرق في الكم قطع، ومن سرق من الهري وبيت المال والمغنم فليقطع. وقيل إن سرق فوق حقه من المغنم ب3 دراهم قطع، ويتبع السارق إذا قطع بقيمة ما فات من السرقة في ملائه، ولا يتبع في عدمه، ويتبع في عدمه بما لا يقطع فيه من السرقة في عدمه، بما لا يقطع فيه من السرقة. باب في الأقضية والشهادات. والبينة على المدعي واليمين على من أنكر، ولا يمين حتى تثبت الخلطة أو الظنة. كذلك قضى حكام أهل المدينة، وقد قال عمر بن عبد العزيز: تحدث للناس أقضية بقدر ما أحدثوا من الفجور، وإذا نكر المدعى عليه لم يقضى للظالم حتى يحلف فيما يدعي فيه معرفة. واليمين بالله الذي لا إله إلا هو، ويحلف قائما وعند منبر الرسول صلى الله عليه وسلم في ربع دينار فأكثر، وفي غير المدينة يحلف بذلك الجامع وموضع يعظم منه. ويحلف الكافر بالله حيث يعظم، وإذا وجد الطالب بينة بعد يمين المطلوب لم يكن علم بها قضي له بها، وإن كان علم بها فلا تقبل منه، وقد قيل تقبل منه ويقضى بشاهدين ويمين في الأقوال، ولا يقضى بذلك في نكاح أو طلاق أو حد، ولا في دم عمد أو نفس إلا مع القسامة في النفس، وقد قيل يقضى بذلك في الجراح. ولا تجوز شهادة النساء إلا في الأموال و100 امرأة كامرأتين، وذلك كرجل واحد يقضى بذلك مع رجل أو مع اليمين فيما يجوز فيه شاهد ويمين. وشهادة امرأتين فقط فيما لا يطلع عليه الرجال من الولادة والاستدلال وشبهه جائزة. ولا تجوز شهادة خصم ولا ضنين، ولا يقبل إلى العدول. ولا تجوز شهادة المحمول، ولا شهادة عبد ولا صبي ولا كافر. وإذا كان المحمول في الزنا قبلت شهادته إلا في الزنا. ولا تجوز شهادة الابن للأبوين، ولا الزوج للزوجة ولا هي له. وتجوز شهادة الأخ العدل لأخيه، ولا تجوز شهادة مجرد في كذب أو مطهر لكبيرة، ولا جار لنفسه ولا دافع عنها ضررا، ولا وصي ليتيمة. وتجوز شهادتهم عليه، ولا يجوز تعليل النساء ولا تجريحهن. ولا يقبل في التسمية إلا من يقول عدل الرضا، ولا يقبل في ذلك ولا في التجريح واحد. وتقبل شهادة الصبيان في الجراح قبل أن يفترقوا أو يدخل بينهم كبير. وإذا اختلف المتبايعان استخدم البائع ثم يأخذ المبتاع أو يحلف ويرى. وإذا اختلف المتداعيان بشيء بأيديهما حلف وقسم بينهما، وإن أقاما بينة
والخشب بالسقف عليه وتعليق الغرف عليه إذا وهى السفن وهدم حتى يصلح ويجبر على أن يصلح أو يبيع ممن يصلح ولا ضرر فلا يفعل ما يضر بجاره من فتح كربة قريبة يكشف جاره منها أو فتح باب قبالة بابه أو حفر ما يضر بجاره في حفره وإن كان في ملكه ويرضى بالحائط لمن إليه القنط والعقود ولا يمنع فرض المال ليمنع به الكلى وأهل آبار الماشية أحق بها حتى يسقط ثم الناس فيها سواء ومن كان في أرضه علم أو بئر فله منعها إلا أن تنهدم بئر جاره وله زرع يخاف عليه فلا يمنع فضله واختلف هل عليه في ذلك مثل أم لا ثمن أم لا وينبغي أن لا يمنع الرجل جاره أن يغرز خشبه في جداره ولا يقضى عليه ما أفسدت الماشية من الزرع والحوائط بالليل فذلك على أرباب الماشية ولا شيء عليه في فساد النهار ومن وجد سلعته في التفليس فإما حاصص وإلا أخذ سلعته وإن كانت تعرف بعينها وهو في الموت أسوة الغرماء والضامن غارم وحميل الوجه إن لم يأت به غرم حتى يشترط ألا يغرم ومن أحيل بدين فرضي فلا رجوع له على الأول وإن أفلس هذا إلا أن يغره منه وإنما الحوالة على أصل دين وإلا فهي حمالة ولا يغرم الحميل إلا في عدل الغريب أو غيبته ويحل بموت المغروب أو تفليسه كل دين عليه ولا يحل ما كان له على غيره ولا تباع رقبة المأمون فيما عليه ولا يتبع به سيده ويحبس المديان ليستبرأ ولا حبس على محموم ومن قسم بلا ضرر قسم من على معدم ولا حبس على معدم ومن قسم بلا ضرر قسم من ربع وعقار وما لم ينقسم بغير ضرر فمن دعا إلى البيع أنكر عليه بأباه وقسم القرعة لا يكون إلا في صنف واحد ولا يؤدي أحد الشركاء ثمنه وإن كان في ذلك تراجع لم يجوز القسم إلا بتراضي ووصي الوصي كالوصي وللوصي أن يتجر بأموال يتامى ويزوج إماءهم ومن أوصى إلى غير مأمون فإنه يعزل ويبدأ بالكفن ثم الدين ثم الوصية ثم الميراث ومن حاز دارا عن حاضر 10 سنين تنسب إليه وصاحبها حاضر عالم لا يدعي شيئا فلا قيام له ولا حيازة بين الأقارب والأصهار في مثل هذه المدة ولا يجوز إقرار المريض لوارثه بدين أو بقبضه ومن أوصى بحج منفذ والوصية بالصدقة أحب إلينا
الساهر سهامهم ثم كان له ما بقي. وميراث الولد الذكر جميع المال إن كان وحده أو يأخذ ما بقي بعد سهام من معه من زوجة وأبوين أو جد أو جدة. وابن الابن بمنزلة الابن إذا لم يكن ابن، فإن كان ابن وابنة فللذكر مثل حظ الأنثيين. وكذلك في كثرة البنين والمال وقلتهم يرثون كذلك جميع المال أو ما فضل منه بعد من شركه من أهل السهام. وابن الابن كالابن في عدمه فيما يرث ويحجب. وميراث البنت الواحدة النصف والاثنتين الثلثان فإن كثرن فلم يزدن على الثلثين شيئا. وابنة الابن كالبنت إذا لم تكن بنت. وكذلك بناته كالبنات في عدم البنات، فإن كانت ابنة وابنة ابن فإن كانت ابنة وابنة ابن فللابنة النصف ولابنة الابن السدس تمام الثلثين. وإن كثرت بنات الابن لم يزدن على ذلك السدس شيئا إن لم يكن معهن ذكر وما بقي للعصبة. وإن كانت البنات اثنتين لم يكن لبنات الابن شيء إلا أن يكون معهن أخ فيكون ما بقي بينهن وبينه للذكر مثل حظ الأنثيين. وكذلك إذا كان ذلك الذكر تحتهن كان ذلك بينهم وبينهن كذلك. وكذلك لو ورث بنات الابن مع الابنة السدس وتحتهن بنات الابن معهن أو تحتهن ذكر كان ذلك بينه وبين أخواته أو من فوقه من عماته. ولا يدخل في ذلك من دخل في الثلثين من بنات الابن. وميراث الأخت الشقيقة النصف والاثنتين فصاعدا الثلثان، فإن كانوا إخوة وأخوات شقائق أو لأب فالمال بينهم للذكر مثل حظ الأنثيين قلوا أو كثروا. والأخوات مع البنات كالعصبة لهن يرثن ما فضل عنهن ولا يؤبى لهن معهن. ولا ميراث للإخوة والأخوات مع الأب ولا مع الولد الذكر أو مع ولد الولد. والإخوة للأب في عدم الشقائق كالشقائق لذكورهم وإناثهم، فإن كانت أخت شقيقة وأخت أو أخوات لأب فالنصف للشقيقة ولمن بقي من الأخوات للأب السدس. ولو كانتا شقيقتين لم يكن للأخوات للأب شيء إلا أن يكون معهن ذكر فيأخذون ما بقي للذكر مثل حظ الأنثيين. وميراث الأخت للأم والأخ للأم سواء سدس لكل واحد، وإن كثروا فالثلث بينهم الذكر والأنثى فيه سواء. ويحجبهم عن الميراث الولد وبنوه والأب والجد لأب. والأخ يرث المال إذا انفرد كان شقيقا أو لأب، والشقيق يحجب الأخ لأب. وإن كان أخ أو أخت فأكثر شقائق أو لأب فالمال بينهم للذكر مثل حظ الأنثيين. وإن كان مع الأخ له سهم ولي لأهل السهام وكان له ما بقي. وكذلك يكون ما بقي للإخوة والأخوات للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن لم يبق شيء فلا شيء له إلا أن يكون في أهل السهام إخوة لأم قد ورثوا الثلث وقد بقي أخ شقيق أو إخوة ذكور وإناث شقائق معهم فيشاركون كلهم للإخوة للأم في ثلثهم، فيكون بينهم بالسواء. وهي الفريضة التي تسمى المشتركة. ولو كان من بقي إخوة لأب لم يشارك الإخوة لأم لخروجهم عن ولادة الأم. وإن كان من بقي أختا أو أخوات لأبوين أو لأب أعيل لهن. وإن كان من قبل الأم أخ واحد أو أخت لم تكن مشتركة وكان ما بقي للإخوة إن كانوا ذكورا وإناثا. وإن كن إناثا لأبوين أو لأب أعيل لهن. والأخ بالأب كالشقيق وفي عدم الشقيق إلا المشتركة. وابن الأخ كالأخ في عدم الأخ كان شقيقا أو لأب. ولا يرث ابن الأخ للأم والأخ للأبوين يحجب الأخ للأب. والأخ للأب أولى
يربى للأخوات مع الجد إلا في القضاء وحدها، وسنذكرها بعد هذا. ويرث المولى الأعلى إذا انفرد جميع المال كان رجلا أو امرأة، فإن كان معه أهل سهم كان للمولى ما بقي بعد أهل السهام. ولا يرث المولى مع العصبة وهو أحق من ذوي الأرحام الذين لا سهم لهم في كتاب الله عز وجل. ولا يرث من ذوي الأرحام إلا من له سهم في كتاب الله. ولا يرث النساء من الولاء إلا ما أعتقن أو جرهم من أعتقن إليهن بولادة أو علم. وإذا اجتمع من له سهم معلوم في كتاب الله وكان ذلك أكثر من المال أدخل عليهم كلهم الضرر، وقسمت الفريضة على مبلغ سهامهم. ولا يعامل الأخت مع الجد إلا في الغراء وحدها، وهي امرأة تركت زوجها وأمها وأختها لأبوين أو لأب وجدها، فللزوج النصف وللأم الثلث وللجد السدس. فلما فرغ المال وعيد للأخت بالنصف ثلاثة، ثم جمع إليها سهم الجد فيقسم جميع ذلك بينهما على الثلث لها والثلثين له، فتبلغ 27 سهما. باب جمل من الفرائض والسنن الواجبة والروائب. الوضوء للصلاة فريضة، وهو مشتق من الوضاءة إلا المضمضة والاستنشاق ومسح الأذنين منه فإن ذلك سنة. والسواك مستحب ومرغب فيه، والمسح على الخفين رخصة وتخفيف، والغسل من الجنابة ودم الحج والنفاس فريضة، وغسل الجمعة سنة، وغسل العيدين مستحب، والغسل على من أسلم فريضة لأنه جنب، وغسل الميت سنة، والصلوات الخمس فريضة، وتكبيرة الإحرام فريضة، وباقي التكبير سنة، والدخول في الصلاة بنية الفرض فريضة، ورفع اليدين سنة، والقراءة بأم القرآن في الصلاة فريضة، وما زاد عليها سنة واجبة، والقيام والركوع والسجود فريضة، والجلسة الأولى سنة والثانية فريضة، والسلام فريضة، والتيامن به قليلا سنة، وترك الكلام في الصلاة فريضة، والتشهدان سنة، والقنوت في الصبح حسن وليس بسنة، واستقبال القبلة فريضة، وصلاة الجمعة والسعي إليها فريضة، والوتر سنة واجبة، وكذلك صلاة العيدين والخشوع والاستسقاء وصلاة الخوف واجبة أمر الله سبحانه وتعالى بها، وهو فعل ليس يكون به فضل الجماعة. والغسل لدخول مكة مستحب، والجمع ليلة المطر تخفيف وقد فعله الخلفاء الراشدون، والجمع بعرفة والمزدلفة سنة واجبة، وجمع المسافرين في جد السير رخصة، وجمع المريض يخاف أن يغلب على عقله وتخفيف، وكذلك جمعه لعلة به فيكون ذلك أرفق به. والفطر في السفر رخصة، والإقصار فيه واجب، وركعتا الفجر من الرغائب وقيل من السنن، وصلاة الضحى نافلة، وكذلك قيام رمضان نافلة وفيه فضل كبير. ومن قام منها احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. والقيام من الليل في رمضان وغيره من النوافل المرغب فيها. والصلاة على موتى المسلمين فريضة يحملها من قام بها، وكذلك المباراة بالدفن، وقصرهم سنة واجبة، وكذلك طلب العلم فريضة عامة يحملها من قام بها إلا ما يلزم رجلا في خاصة نفسه. وفريضة الجهاد عامة يحملها من قام بها إلا أن يخشى العدو محلة قوم فيجب فرضا عليهم قتالهم إذا كانوا مثلي عدوهم. والرباط في ظهور المسلمين وسدها وحياطا وواجب يحمله من قام به. وصوم شهر رمضان فريضة، والاعتكاف نافلة، والتنفل بالصوم مرغب فيه، وكذلك صوم يوم عاشوراء ورجب وشعبان ويوم عرفة والترويح. وصوم يوم عرفة لغير الحاج أفضل من الحاج. وزكاة العين والحرث والماشية فريضة، وزكاة الفطر سنة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحج البيت فريضة، والعمرة سنة واجبة، والتلبية سنة واجبة، والنية للحج فريضة، والطواف للفضة فريضة، والسعي من الصفا والمروة فريضة، والطواف المتصل به واجب. وطواف الفضة آخر منه، والطواف للوداع سنة، والمبيت بمنى ليلة يوم عرفة سنة، والجمع بعرفة واجب، والوقوف بعرفة فريضة، ومبيت المزدلفة سنة واجبة، ووقوف المشعر الحرام مأمور به، ورمي الجمال سنة واجبة، وكذلك الحلاق وتقريب الركن سنة واجبة، والغسل للإحرام سنة، والركوع عند الإحرام سنة، وغسل عرفة سنة، والغسل لدخول مكة مستحب. والصلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة. والصلاة للمسجد الحرام ومسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فذا أفضل من الصلاة في سائر المساجد. واختلف في مقدار تضعيف ذلك بين المسجد الحرام ومسجد الرسول عليه الصلاة والسلام. فذا وليست فذا. فذا أفضل من الصلاة في سائر المساجد. واختلف في مقدار تضعيف ذلك بين المسجد الحرام ومسجد الرسول عليه الصلاة والسلام. ولم يختلف أن الصلاة في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل من 1000 صلاة فيما سوى المسجد الحرام من المساجد. وأهل المدينة يقولون إن الصلاة فيه أفضل من الصلاة في المسجد الحرام بدون الألف، وهذا كله في الفرائض. بدون الألف، وهذا كله في الفرائض. وأما
هذا شرح لحقها. نعم، بحقها. نعم. ولتكف يدك عما لا يحل لك من مال أو جسد أو دم، ولا تسعد بقدميك فيما لا يحل لك، ولا تباشر بفرجك أو بشيء من جسدك ما لا يحل لك. قال الله سبحانه: والذين هم لفروجهم حافظون، إلى قوله: فأولئك هم العادون. وحرم الله سبحانه الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وأن يضرب النساء في بين حيضهن أو نفاسهن. وحرم من النساء ما تقدم ذكرنا إياه، وأمر بأكل الطيب وهو الحلال، فلا يحل لك أن تأكل إلا طيبا، ولا تلبس إلا طيبا، ولا تركب إلا طيبا، ولا تسمع إلا طيبا، وتستعمل سائر ما تنتفع به طيبا. ومن وراء ذلك المشتبهات من تركها سلم، ومن أخذها كان كالراجع حول الحمى يوشك أن يقع فيه. وحرم الله سبحانه أكل المال بالباطل، ومن الباطل الغصب والتعدي والخيانة والربا والسحت والقمار والغرر والغش والخديعة والخيانة. وحرم الله سبحانه أكل الميتة والدم ولحم الخنزير، وما أهل لغير الله به، وما ذبح لغير الله، وما أعان على موته كرد من جبل أو بقذة بعصا أو غيرها، والمنخنقة بحبل أو غيره، إلا أن يضطر إلى ذلك الميتة. وذلك إذا صارت بذلك إلى حال لا حياة بعده فلا زكاة فيها. ولا بأس للمقل أن يأكل الميتة ويشبع ويتزود، فإن استغنى عنها طرحها. ولا بأس بالانتفاع بشربها إلى الولد، ولا يصلى عليه ولا ينباع. ولا بأس بالصلاة على جلود السباع إذا ذكيت وبيعها، وينتفع بصوف الميتة وشعرها وما ينزع منها بالحياة. وأحب إلينا أن يغسل ولا ينتفع بريشها ولا بقرنها وأطلافها وأنيابها، وكلها الانتفاع بأنياب الفيل، وكل شيء من الخنزير حرام. وقد رخص في الانتفاع بشعره. وحرم الله سبحانه شرب الخمر قليلها وكثيرها، وشراب العرب يومئذ فضيق التمر. وبين الرسول عليه السلام أن كل ما أسكر كثيره من الأشربة فقليله حرام، وكل ما خامر العقل فأسكره، ومن كل شراب فهو خمر. وقال الرسول عليه السلام: إن الذي حرم شربها حرم بيعها. ونهى عن الخليطين من الأشربة، وذلك أن يخلط عند الانتباه وعند الشرب. ونهى عن الانتباه في الدباء والمزفت. ونهى عليه السلام عن أكل كل ذي ناب من السباع، وعن أكل لحوم الحمر الأهلية. ودخل مدخلها لحوم الخيل والبغال لحوم الله تبارك وتعالى لتركبوها وزينة، ولا زكاة بشيء منها إلا في الحمر الوحشية. ولا بأس بأكل سباع الليل وكل ذي مخلب منها، ومن الفرائض للوالدين وإن كان فاسقين وإن كان مشركين فليقل لهما قولا لينا وليعاشرهما بالمعروف ولا يطيعهما في معصية، كما قال الله سبحانه وتعالى: وعلى المؤمنين أن يستغفروا لأبويهم المؤمنين، وعليهم موالاة المؤمنين والنصيحة لهم، ولا يبلغ أحد حقيقة الإيمان حتى يحب لأخيه المؤمن ما يحب لنفسه. كذلك روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعليه أن يصل رحمه، ومن حق المؤمن على المؤمن أن يسلم عليه إذا لقيه، ويعوده إذا مرض، ويشمته إذا عطس، ويشهد جنازته إذا مات، ويحفظه إذا غاب في السر والعلانية. ولا يجوز أخاه فوق 3 ليال والسلام يخرج من الهجران، ولا ينبغي له أن يترك كلامه بعد السلام. والهجران الجائز هجران ذي البدعة أو متهاجر بالكبائر لا يصل إلى عقوبته. متجاهر بالكبائر لا يصل إلى عقوبته، ولا يقوم على موعظته أو لا يقبلها، ولا غيبة في ذكر حالهما، ولا فيما يشاور فيه لنكاح أو مخالطة ونحوه، ولا في تجريح شاهد ونحوه. ومن مكارم الأخلاق أن تعفو عن من ظلمك، وتعطي من حرمك، وتصل من قطعك، وجماع آلات الخير وأزمته تتفرع عن 4 أحاديث. قول النبي عليه السلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقوله عليه السلام: من حسن الإسلام المرء ترك ما لا يعنيه. وقوله عليه السلام: للذي اختصر له في الوصية لا تغضب. وقوله عليه السلام: المؤمن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ولا يحل لك أن تتعمد سماع الباطل كله، ولا أن تتلذذ بسماع كلام امرأة لا تحل لك، ولا سماع شيء من الملاهي والغنى، ولا قراءة القرآن باللحون المرجعة كتوجيه الغنى، والمجل كتاب الله العزيز أن يتلى إلا بسكينة ووقار. ومن يظن أن الله يرضى به ويقلب منه مع إحضار الفهم
ولا يفرق ذلك على ما فيه من حسن أو قبيح، ولا ييأس من رحمة الله. والفكرة في أمر الله مفتاح العبادة، فاستعن بذكر الموت والفكرة فيما بعده في نعمة ربك عليك، وإمهاله لك وأخذه لغيرك بذنبه، وفي سالف ذنبك وعاقبة أمرك، ومبادرة ما عسى أن يكون قد اقترب من أجله. باب في الفطرة والختان وحلق الشعر واللباس وستر العورة وما يتصل بذلك. ومن الفطرة 5 قص الشارب وهو الإطلاق، وهو طرف الشعر المستدير على الشفة لا إخفاؤه والله أعلم، وقص الأظفار ونتف الجناحين، وحلق العانة ولا بأس بحلاق غيرها من شعر الجسد. والختان للرجال سنة، والخفاض للنساء مكرمة. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تعفى لحيته وتوفر ولا تقص. قال مالك: ولا بأس بالأخذ لأيضا قال كثيرا، وقال غير واحد من الصحابة والتابعين: ويكره صلة الشعر بالسواد غير التحريم، ولا بأس به بالحناء والكتم. ونهى الرسول عليه السلام الذكور عن لباس الحرير وتختم الذهب وعن التختم بالحديد، ولا بأس بالفضة في حلية الخاتم والسيف والمصحف، ولا يجعل ذلك في لجام ولا سرج ولا سكين ولا في غير ذلك. ويتختم النساء بالذهب، ونهي عن التختم بالحديد. والاختيار مما روي عن التختم في اليسار، لأن تناول الشيء بيمين فهو يأخذ بيمينه ويجعل بيساره. واختلف بلباس القدس فأجيز وكره. وكذلك العلم في الثوب من الحرير إلا الخط الرقيق. ولا يلبس النساء من الرقيق ما يصفهن إذا خرجن، ولا يجر الرجل إزاره بطرا ولا ثوبه من الخيلاء، وليكن إلى الكعبين فهو أنظف لثوبه وأتقى لربه. وينهى عن اشتمال الصماء وهي على غير ثوب يرفع ذلك من جهة واحدة ويسجد الأخرى، وذلك إذا لم يكن تحت اشتمالك ثوب. واختلف فيه على ثوب ويؤمر بستر العورة وإزرة المؤمن إلى أصغر ساقيه. والفخذ عورة ليس كالعورة نفسها. ولا يدخل الرجل الحمام إلا بمكسر، ولا تدخله المرأة إلا من علم. ولا يتراصد الرجلان والمرأتان في لحاف واحد. ولا تخرج امرأة إلا مستترة فيما لا بد له منه من شهود موت أبويها أو في قرابتها أو نحو ذلك مما يباح لها. ولا تحكم من ذلك ما فيه نوع نائحة أو لهو من مزمار أو عود أو شبهه من الملاهي المنهية إلا الكف في النكاح. وقد اختلف في الكبر. ولا يدخل الرجل بامرأة ليست منه محرم، ولا بأس أن يراها لعذر من شهادة عليها أو نحو ذلك أو إذا خطبها. وأما المتجالة فله أن يرى وجهها على كل حال. وينهى النساء عن وصل الشعر وعن الوشم. ومن لبس خفا أو نعلا بدأ بيمينه وإذا نزع بدأ بشماله. ولا بأس بالانتحال قائما، ويكره المشي في نعل واحدة. وتكره التماثيل في الأسرة والغبار والجدران والخاتم.
وليمضغ فاه من اللبن، وكره غسل اليد بالطعام أو بشيء من القطان، وكذلك بالنخالة، وقد اختلف في ذلك. ولتجب إذا دعيت إلى وليمة المعرس إن لم يكن هناك له مشهور ولا منكر بين، وأنت في الأكل بالخيار. وقد أرخص مالك في التخلف لكثرة زحام الناس فيها. باب في السلام والاستئذان والتناجي والقراءة والدعاء وذكر الله والقول في السبب. ورد السلام واجب عن الابتداء به سنة مرغب فيها. والسلام أن يقول الرجل السلام عليكم ويقول المراد عليكم السلام، أو يقول السلام عليكم كما قيل له. وأكثر ما ينتهي السلام إلى البركة أن تقول في ردك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ولا تقل في ردك سلام الله عليك. وإذا سلم واحد من الجماعة أجزاء عنه، وكذلك إن قد واحد منهم. وليسلم الراكب على الماشي والماشي على الجالس والمصافحة حسنة. وكره مالك المعانقة وأجازها المعينة. وكره مالك تقبيل اليد وأنكرها ما روي فيه. ولا تبتدأ اليهود والنصارى بالسلام، فمن سلم على دينه فلا يستقيله وإن سلم عليه اليهودي أو النصراني فليقل عليه. ومن قال عليك السلام بكسر السين وهي الإشارة فقد قيل ذلك. والاستئذان واجب، فلا تدخل بيتا فيه أحد حتى تستأذن ثلاثة فإن أذن لك وإلا رجعت. ويرغب في زيادة المرة ولا يتناجى أن يكون واحد، وكذلك جماعة إذا أبقوا واحدا من المقدم لا ينبغي ذلك إلا بيده. وذكر الهجرة قد تقدم في باب قبل هذا. قال معاذ بن جبل: ما عمل آدم عملا أجله من عذاب الله بذكر الله. وقال عمر: أفضل من ذكر الله باللسان ذكر الله عند أمره ونهيه. ومن دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما أصبح وأمسى: اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت. ويقول في الصباح: وإليك النشور، وفي المساء: وإليك المصير. وروي مع ذلك: اللهم اجعلني من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به، أو رحمة تشوفها، أو رزق تبسطه، أو ضر تكشفه، أو ذنب تغفره، أو شدة تدفعها، أو فتنة تصرفها، أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ومن دعائه عليه السلام عند النوم أنه كان يضع له مما تحت خده الأيمن قد يوسع على خده الأيسر، ثم يقول: اللهم باسمك وضعت جنبي وباسمك أرفعه، اللهم إن أمسكت نفسي فاغفر لها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به الصالحين من عبادك. اللهم إني أسلمت نفسي إليك، وألجأت ظهري إليك، فوضت إليك، ووجهت وجهي إليك، رهبة منك ورهبة إليك، لا ملجأ ولا ملجأ منك إلا إليك. أستغفرك وأتوب إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت لا إله إلا أنت. رب قني عذابك يوم تبعث عبادك. ومما روي في الدعاء عند الخروج من المنزل: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أزيد أو أزل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي. وروي في كل صلاة أن يسبح
والطيرة والنجوم والخصاء والوسم والكلاب والرفق بالمملوك، ولا بأس بالاستسقاء من العين وغيرها، والتعوذ والتعالج وشرب الدواء والفصل والكي والحجامة حسنة، والكحول للتداول بالرجال جائز وهو من زينة النساء، ولا يتعالج بالخمر ولا بالنجاسة، ولا يتعالج بالخمر ولا بالنساء ولا بالنجاسة ولا بما فيه ميتة ولا بشيء مما حرم الله سبحانه وتعالى، ولا بأس بالاستواء والرقى بكتاب الله بالكلام الطيب، ولا بأس بالمعاذة تعلق فيها العروة تعلق فيها وفيها القرآن، وإذا وقع الوباء بأرض قوم فلا يقدم عليه، ومن كان بها فلا يخرج فرارا منه. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام في الشؤم: إن كان ففي المسكن والمرأة والفرس. وكان عليه السلام يكره سيء الأسماء ويحب الفعل الحسن. والغسل للعين أن يغسل العائن وجهه ويديه ومرفقيه وركبتيه وأطراف رجليه وداخلة إزاره في قدح، ثم يصب على المعين، ولا يقر في النجوم إلا ما يستدل به على القبلة وأجزاء الليل، ويترك ما سوى ذلك، ولا يتخذ كلب في الدور في الحضر ولا في الدور البادية إلا لزرع أو ماشية يصحبها في الصحراء، ثم يقوم معها لصيد يصطاده لعيش هلال له، ولا بأس بخصاء الغنم لما فيه من صلاح حكمها، ونهي عن خصاء الخيل، ويكره الوسم في الوجه ولا بأس به في غير ذلك، ويترفق بالممنوع ولا يكلف من العمل إلا ما يطلق. باب في الرؤيا والتثاؤب والعقاص واللعب بالنرد وغيرها والسبق بالخيل والرمي وغير ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرؤيا الحسنة من الرجل الصالح جزء من 46 جزءا من النبوة، ومن رأى منكم ما يكره في منامه فإذا استيقظ فليجعل عن يساره ثلاثا وليقل: اللهم إني أعوذ بك من شر ما رأيت في منامي أن يضرني في ديني ودنياي. ومن تثاءب فليضع يده على فيه، ومن عطس فليقل: الحمد لله، وعلى من سمعه يحمد الله أن يقول له: يرحمك الله، ويرد العاطس عليه: يغفر الله لنا ولكم، أو يقول: يهديكم الله ويصلح بالكم. ولا يجوز اللعب بالنرد ولا بالشطرنج، ولا بأس أن يسلم على من يلعب بها، ويكره الجلوس إلى من يلعب بها والنظر إليهم. ولا بأس بالسبق بالخيل وبالإبل وبالسهام والرمي، وإن أخرجا شيئا جعل بينهما محللا يأخذ ذلك المحلل وإن سبق غيره لم يكن عليه شيء. هذا قول ابن المسيب. وقول مالك: إنما يجوز أن يخرج الرجل سبقا، فإن سبق غيره أخذه، وإن سبقه وكان للذي يليه من المتسابقين. وإن لم يكن غير جاعل السبق وآخر فسبق جاعل السبق أكله من حضر ذلك. وجاء فيما ظهر من الحيات بالمدينة أن تؤذن ثلاثا، وإن فعل ذلك في غيرها فهو حسن. فرق بين السبق والسبق. السبق هو الذي يجعل للسبق، والسبق هو الفعل السباق. نعم. ولا تؤذن في الصحراء ويقتل ما ظهر منها، ويكره قتل الرمل والبراغيث بالنار، ولا بأس إن شاء الله بقتل النمل إذا آمن ولم يقدر على تركها، ولو لم تقتل كان أحب إلينا. ويقتل الوزر، ويكره قتل الضفادع. وقال النبي عليه السلام: إن الله أذهب عنكم غبية الجاهلية. لا، بالعين، هذه عبية الجاهلية. إن الله أذهب عنكم غبية الجاهلية وفخرها للآباء، مؤمن تقي أو فاجر شقي، أنتم بنو آدم وآدم من تراب. وقال النبي عليه السلام في رجل تعلم أنساب الناس: علم لا ينفع وشهادة لا تضر. وقال عمر: تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. وقال مالك: وأكره أن يرفع في النسبة فيما قبل الإسلام من الآباء. والرؤيا الصالحة جزء من 46 جزءا من النبوة. ومن رأى في منامه ما يكره فليدخل عن يساره ثلاثا، وليتعوذ بشر ما رأى، ولا ينبغي أن يفسر الرؤيا من لا علم له بها، ولا يعبرها عن الخير وهي عنده على المكروه. ولا بأس بإنشاء الشيء وما خف من الشعر أحسن، ولا ينبغي أن يكثر منه ومن الشغل به. وأولى العلوم وأفضلها وأقربها إلى الله علم دينه وشرائعه مما أمر به ونهى عنه ودعا إليه وحط عليه في كتابه وعلى لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. والفقه في ذلك والفهم فيه والتهجم برعايته والعمل به، والعلم أفضل الأعمال وأقرب العلماء إلى الله تعالى، وأولاهم به أكثرهم له خشية
فبالمفزع إلى ذلك العصمة وباتباع السلف الصالح النجاة وهم قدوة في تقرير ما تأولوا واستخراج ما استنبطوا وإذا اختلفوا في الفروع وحوادث لم يخرج عن جماعتهم والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. خاتمة. قال أبو محمد عبد الله بن أبي زيد: قد أتينا على ما شرطنا أن نأتي به في كتابنا هذا مما ينتفع به إن شاء الله من رغب في تعليم ذلك من الصغار ومن احتاج إليه من الكبار وفيه ما يؤدي الجاهل إلى علم ما يعتقده من دينه ويعمل به بفرائضه ويفهم كثيرا من أصول الفقه وفنونه ومن السنن والرغائب والآداب. وأنا أسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياك بما علمنا ويعيننا وإياك على القيام بحقه فيما كلفنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.